السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم مستر محمد سالم. ان شاء الله النهاردة عندنا زمن جميل، زمن ال present simple. زمن ال present simple هنشرح النهاردة زمن ال present simple في ال positive، في الجملة المثبتة. نتوكل على الله. هنبدأ زمن ال present simple tense. اول حاجة هنشرحها هو اليوزج، اللي هو الاستخدام. امتى بستخدم زمن ال present simple؟ من اسمه كده مضارع بسيط. يعني ايه مضارع بسيط؟ يعني حاجة بتحصل ببساطة، حاجة بتحصل كل يوم، حاجة بتحصل انا متعود اعملها كل يوم او كل اسبوع او مرتين في الاسبوع او مرة في الاسبوع، او حقيقة ربنا خلق الكون عليها. فبيقول لي we use the present simple tense to talk about daily habits. daily habits معناها العادات اليومية and routines، الروتين اليومي اللي انا متعود اعمله، او مثلا مرتين في الاسبوع او 3 مرات في الاسبوع. تمام. فاول حاجة نتكلم عنها اللي هو formation، اللي هو التكوين بتاع ال present simple. النهاردة هناخد ال affirmative statements، يعني الجمل الخبرية المثبتة. ده part 1. part 2 ان شاء الله هيبقى في فيديو تاني هنشرح فيه النيجاتيف وهنشرح فيه ال questions اللي هي الاسئلة. فبيقول لي لو انت عندك السبجكت بتاعك الفاعل I او we او you او they او plural noun، في زمن ال present simple مش بيحبوا الاس، يعني بياخدوا التصريف الاول للفعل. زي مين؟ زي children كأنهم they I و we و you و they والبلورال ناون ما بيحبوش الاس، فياخدوا كلمة مين؟ play. ده التصريف الاول. بعد كده باقي الجملة زي مثلا in the park. فاحنا شايفين children اهم، اقول له children play in the park، يعني الاطفال متعودة تلعب فين؟ في البارك. تمام. طب افرض الفاعل عندي he او she او it او singular noun، يعني اسم مفرد. قال لي دول بقى بيحبوا الاس، اللي هما he و she و it والsingular noun بيحبوا الاس والاي اس والاي اي اس. ده في زمن present simple. زي مين؟ الولد اللي اسمه احمد ده، احمد ده كأنه he brushes، بيغسل اسنانه. brush في اخرها sh، فبزود لها es، يبقى brush ازود لها es brushes. his teeth، بيغسل اسنانه كل يوم، متعود يغسل اسنانه كل يوم، يبقى احمد brushes his teeth. اما لما اتكلمنا على children قلنا children play. يبقى لو عندي I او we او you او they او plural noun اللي هو الاسم الجمع، بيجي بعده التصريف الاول من غير اي اضافة، لا بضيف له اس ولا اي اس ولا اي اس. طب افرض عندي he او she او it او singular noun، لا بضيف للفعل اس او اي اس او اي اس. ولسه هنشرح امتى بضيف للفعل اس وامتى بضيف للفعل اي اس وامتى بضيف للفعل اي اس. بيديني بقى اول ملحوظة، بيقول لي يضاف لمعظم الافعال اس مع الفاعل المفرد الغائب. يبقى لازم شرط ان انا اضيف للفعل اس يكون الفاعل بتاعي هي او شي او ات. طبعا هي او اي اسم ولد، شي او اي اسم بنت، ات او اي اسم غير عاقل. زي مين؟ اقول له she takes vitamins every morning. she بتحب الاس، اخدت مين؟ takes، بتتناول الفيتامينز every morning كل صباح. طيب يضاف للفعل اي اس. امتى بضيف للفعل بقى اي اس؟ مع الفاعل المفرد الغائب. برضو لازم يكون الفاعل بتاعي he او she او it اذا كان منتهيا ب، لو كان في اخر الفعل ايه؟ دبل اس او سي اتش او اس اتش او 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 اكس. مثال my brother اللي هو he، يعني ممكن اقول له my brother او اقول he. watches watch في اخرها ch، فازود لها es.
تمام. طب افرض عندي كلمة زي كلمة cross، يعبر، في اخرها دبل اس او له crosses. طب كلمة في اخرها اس اتش زي كلمة wash، يغسل، ازود لها اي اس. كلمة زي كلمة go في اخرها او، او do في اخرها او، ازود لها اي اس. كلمة في اخرها فعل في اخره اكس زي كلمة fix، يصلح، برضو ازود له اي اس. يبقى اي فعل في اخره دبل اس او سي اتش او اس اتش او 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 اكس بزود له اي اس. مع مين بس؟ لازم يكون في شرط، هي وشي وات. تمام. طيب نمبر 3 بقى، يضاف للفعل اي اي اس مع الفاعل المفرد الغائب. برضو لازم يكون هي او شي او ات او اسم ولد او اسم بنت او غير عاقل اذا كان منتهيا بواي. بس لازم الفعل يكون في اخر واي يكون قبله حرف ساكن، مسبوقة بحرف ساكن ويحذف حرف الواي. زي كلمة مين؟ study، السبيلنج بتاعها study، هحذف الواي واحط اي اي اس لان الواي قبلها مين؟ دي. فبقول له ماي سيستر اللي هي شي studies English، بتدرس انجلش او بتذاكر انجلش. امتى؟ every day، كل يوم. بيقول لي تذكر لاحظ كيفية استخدام verb to be. في مشكلة عندنا ان verb to be اللي هو am و is و are لو جه بعدهم verb في ing يبقى زمن present continuous، مضارع مستمر. اما احنا النهارده بنتكلم عن present simple. يبقى am و is و are لو جه بعدهم صفة او اسم او حرف جر يبقوا present simple، مضارع بسيط. لو جه بعدهم verb في ing يبقى ده present continuous. لو جه بعدهم ing يبقى present continuous. لو جه بعدهم صفة او اسم او حرف جر يبقى ده present simple. هتاخد am واختصارها I am، هي وشي وات هياخدوا، والفاعل طبعا المفرد ياخدوا is واختصارها apostrophe s. you ووي وذي والفاعل الجمع بياخدوا are وباختصارها apostrophe re. تعال ناخد امثلة. بيقول لي he is happy، هو سعيد. هنا صفة يبقى is. they are cute، صفة. صفة قبلها يا am يا is يا are. they are cute. I am a teacher يبقى هنا noun. يبقى لو جاب لي صفة او noun زي teacher او حرف جر كل ده بجيب قبله يا am يا is يا are ويبقى في زمن ال present simple. يلا بعد ما شرحنا الجزء الصغير عن الافirmative او الجملة المثبتة في ال present simple هناخد امثلة وهناخد اسئلة على، ناخد exercise صغير كده على زمن ال present simple. بيقول read and write the correct form of the words between brackets. يعني انا هشوف الفعل واصححه على حسب زمن الجملة. فنمبر 1 بيقول لي he read. read ايه؟ read books. امتى؟ in the morning، يعني هو متعود كل يوم في الصباح بيقرأ الكتب. شيء انا متعود اعمله كل يوم يبقى ده present simple. طب ابص للفاعل لقيته هي، ارجع بقى اقول له ان هي وشي وات والسنجلر ناون بياخدوا الفعل بعدهم يا في اس يا اي اس يا اي اي اس. يبقى الحل بتاعي reads. برافو. يبقى he reads books، هو بيقرأ الكتب in the morning، بيقرأ كتب كل يوم. نمبر 2 the nurse ممكن يبقى ممرض يبقى he، ونيرس ممرضة تبقى مين؟ she. طب هي وشي وات بيحبوا مين؟ الاس. بيقول لي the nurse help sick people، الممرض او الممرضة وظيفتهم يبقى شيء متعودين يعملوه، بيعملوا ايه؟ بيساعدوا الناس المرضى. sick people الناس المرضى يبقى helps. كأن دي she او هي، وهي وشي وات بيحبوا الايه؟ الاس. طيب نمبر 3 she do her homework in the afternoon، متعودة كل يوم تعمل الهومورك بتاعها فين؟ بعد الظهر. يبقى دي عادة في البريزنت يبقى does. ليه يا مستر؟ عشان عندي she.
طب انا عندي دو في اخرها مين؟ او، مش هزود اس، هزود اي اس. he wake up at 6:30 am. هو متعود يستيقظ الساعة 6:30 صباحا. am يعني صباحا، عادة. ولد متعود كل يوم يصحى الساعة 6:30، ادام عادة يبقى ده present simple، يبقى wakes. طب ليه حطينا اس؟ عشان عندي he، يبقى he او الاسم المفرد او she او he كل ده بيحب الفعل فيه اس في زمن ال present simple. طيب they eating healthy breakfast every day. لقيت عندي every day يعني كل يوم، يعني شيء هم متعودين يعملوه كل يوم، ادام عادة في ال present يبقى ده لازم اجيب بعد they infinitive، فعل مفيهوش لا ing ولا اس ولا ed، يبقى الصح بتاعي eat. يبقى they eat، هم متعودين ياكلوا healthy breakfast every day كل يوم. vegetables vegetables جمع في اخرها s. us vitamins، يبقى vegetables اللي هي الخضروات بتدينا الفيتامينات. they are healthy، ده هو اكل صحي. طب كلمة gave، ده gave ده في الباست، انا عايز مين؟ عايز present. ليه؟ انا بتكلم عن حقيقة علمية ربنا يخلي لكم عليها. يبقى vegetables give us vitamins. Number 7 she sleep for 9 hours every night، يعني هي بتنام لمدة 9 ساعات كل يوم. every night يبقى شيء متعودة تعمله كل ليلة. العادة في present simple، يبقى طب وعندي شي بتحب الاس يبقى sleeps، يبقى she sleeps for 9 hours every night. Number 8 حاتم اللي هو he watch TV in the evening، يعني هو متعود يتفرج على التلفزيون كل مساء. دي عادة في present. وعندي حاتم he وهي بيحب الاس، بس عندي ملحوظة هنا يا مستر ان watch في اخرها ch، يبقى اضيف لها es، يبقى watches. I taken a shower every day، لقيت عندي every day برضو نفس الكلام، بس عندي I هياخد مين؟ take من غير الاس. يبقى لو عندي I احط الفعل من غير اس. عندي vegetables كأنهم they اجيب الفعل من غير اس. عندي they اجيب الفعل من غير اس. لكن لما الاقي he او الاقي she او الاقي اسم مفرد او الاقي حاتم اسم مفرد اضيف للفعل يا اس يا اي اس يا اي اي اس. مريم are my best friend، my best friend صديقتي المفضلة. تمام، يبقى انا عايز هنا verb to be، تكون صديقتي المفضلة. طب مريم كأنها she تاخد is. جميل جدا. تعال نكمل exercises. هنروح لنوع تاني من الأسئلة. بيقول لي read and correct the underlying mistakes. تعال نصحح الكلمة اللي تحتها مين؟ خط. he are healthy، healthy ده صفة، والصفة هي قبلها يا ام يا is يا are. طب انا عندي are بس انا عندي مين؟ he هياخد مين؟ هياخد is، يبقى he is healthy and strong. يارا and رنا they. طب they ما بيحبوش الاس، زي ما تاخدش الفعل بعدها في اس. يارا and رنا helps their mother in the kitchen، متعودين يساعدوا مامتهم فين؟ في المطبخ، يبقى هياخدوا help من غير الاس. جميل. healthy foods الأطعمة الصحية، دول كأنهم they. they ما يجيش الفعل بعدهم في اس، هقول له healthy foods give me energy، بيدوني طاقة، يبقى ياخد مين؟ give. farmers كأنهم they. طب they
الفعل بعدها ما فيهوش اس، يبقى farmers grow many crops in Egypt. الفلاحين بيزرعوا كثير من المحصولات او المحاصيل فين؟ في مصر. she he وشي وات بياخدوا الفعل بعدهم في اس او اي اس او اي اي اس. لو بتكلم عن عادة في البريزنت بقول له she go to school by bus، هي متعودة تروح المدرسة بالاتوبيس. she وعندي go في اخرها او لما يكون عندي الفعل فيه اس او دبل اس او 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 اكس او سي اتش او اي او اس اتش بضيف للفعل اي اس، يبقى هنا goes، اضيف لي go اي اس. يبقى كده خدنا نوع تاني من الاكسرسايزز. تعالى لأسئلة التشويس. ده اخر اكسرسايز عندنا. نفس الكلام برضو، بتكلم على زمن البريزنت سيمبل. my brother كأنه he tennis on weekends، يعني اخويا بيلعب تنس في الويكندز، في اجازات نهاية الاسبوع، طبعا مثلا Friday and Saturday. طيب my brother متعود يبقى دي عادة في البريزنت، وعند my brother كأنه he، يبقى اكيد هياخد الفعل فيه اس، يبقى my brother plays tennis on weekends. Number 2 their cars every Friday. every Friday كل يوم جمعة بيغسلوا عربيتهم كل يوم جمعة، متعودين يعملوا ده، عادة في البريزنت، يبقى they هيجي بعدها الفعل في الانفينيتيف، يبقى wash، يبقى they wash their cars every Friday. Number 3 the girls. girls يبقى كأنهم they. طب the girl لو بنت واحدة يبقى she، طب the girls يبقى they، و they في present simple ما بتاخدش الفعل في اس. طب عرفنا منين ان الجملة في زمن present simple؟ عشان عندي في الاخر every day، يبقى the girls their mother every day، بيساعدوا مامتهم كل يوم، يبقى اكيد help. ليلى دي كأنها she، ولقيت في اخر الجملة every morning كل صباح، ليلى she، يبقى she بتحب الاس في زمن present simple اللي بيعبر عن العادات، يبقى ليلى plenty of water او plenty of water every morning، بتشرب كمية وفيرة من المياه كل صباح. ليلى she يبقى بتحب الايه؟ الاس، يبقى تاخد drinks. I early every night انا بنام بدري كل ليلة، متعود، عادة في البريزنت، بس عندي I يبقى اخد الفعل في الانفينيتيف من غير اي اضافة، ولا في لا اس ولا اي اس ولا اي اي اس، يبقى I sleep early every night. لحد هنا بفضل الله سبحانه وتعالى يكون خلصنا part 1 من زمن البريزنت سيمبل. في السيشن التاني او الحلقة الثانية ان شاء الله هنشرح تكملة البريزنت سيمبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اشوفكم على خير ان شاء الله في الحلقة التالية بمشيئة الرحمن. كان معكم مستر محمد سالم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.